يعرف الناس مع من حشرنا الله في الجوار. وسيدي راه تيبكي ويشكي، سخونية الراس رجعت ليه بالبروده، وما لما كطير من المقله كما انت منهم. حنا شواكر l'Afrique وتيقتي راسك خارج كتنحط علينا دابا ولا فينا هو النيف؟ تحمل المسؤولية صعب وبقى راجل. لكن حاجة وحده باغي نشكرك عليها بزاف، زمتي ليا واحد القوم عندنا، هذوك اللي مصدعين روسنا في اللايفات وفي التعاليق اللي فتنة وما تعموش. وانا كنعرف واحد الجزائري وانا صاحبي وتلاقيت معاهم ناناني نانانا، من واحد الناحية هاد النوع مزيان ليهم اللي سب المغاربة والمغربيات والمغرب والحكومة والقيادات في اذاعة جزائرية رسمية على العلن. هذا سيدي الناس اللي مشارك معاهم الطعام ومشارك معاهم الفلوس مغاربه، بيناتهم les affaires، فلوس، العاقه، البينغا، في الوجه اللي كان عاطيهم واش كان.